صباح الخير يا جماعة، وازيكم وعاملين ايه؟ يا رب تبقوا بخير. لما بنيجي بنتكلم على شركة موتوريلا فاحنا بنتكلم على شركة عريقة جدا، انشائها من زمان قوي، يمكن من نص التسعينات تقريبا. مش بس كده، كمان احنا بنفتكر ايام الجميلة بتاعة التليفونات الموتوريلا، زي الستار تاك والصغير اللي كان بيتقفل، وتليفونات كتيرة جدا عدت علينا من موتوريلا. النهارده موتوريلا في 2022 بتقدم لنا النسخة الجديدة بتاعتها من الموتوريلا الموتو الايدج بنسخته 2022 او في ثوبه الجديد 2022. السنه اللي فاتت هي قدمت الايدج برضه، بس 2021 السنه دي اعادت تشكيل التليفون ده بطريقه ذكيه جدا وفي نفس الوقت سعر قليل جدا. مع بعضينا هنشتغل النهارده وهنشوف وهنراجع مع بعض التليفون اللي معانا النهارده الايدج 2022، وهنعرف سعره ان شاء الله في اخر الحلقه. عشان كده تابعوا الحلقه دي لغايه الاخر عشان تعرفوا سعر التليفون ده. يلا مع بعض نراجع التليفون الرائع اللي معانا النهارده من شركه موتوريلا، وهو موتوريلا موتو ايدج 2022. يلا بينا. اعزائي المشاهدين في كل مكان، ازيكم؟ اخباركم ايه؟ يا رب تبقوا بخير. اهلا بيكم في حلقه جديده من حلقات قناه ثاندر تكنولوجيا ومعلومات. معاكم اخوكم اشرف. شركه موتوريلا الجميله العريقه بتنتج السنه دي تليفون من تليفوناتها الرائعه، والفيرجن الجديد بنسخته الجديده 2022، وهو موتوريلا موتو ايدج او موتوريلا ايدج زي ما بيسموه. كانوا السنه اللي فاتت انتجوا الموتوريلا الايدج 2021، النهارده بينتجوا التليفون ده بينافسوا بيه التليفونات اللي في السوق بسعره، وفي نفس الوقت بامكانياته الجميله الرائعه المتفوقه على التليفون بتاع السنه اللي فاتت. واحنا بنستعرض النهارده التليفون ده، واحنا ماشيين في استعراض هنقارن مقارنه خفيفه بينه وبين التليفون بتاع السنه اللي فاتت، سواء في الشاشه، في الكاميرات، في البروسيسور، في البطاريه، في الاداء عامه. وهنشوف لو ليه عيوب ولا لا، وايه دنيته بالظبط، وهل السعر مناسب ليه. ومن وجهه نظري هو مناسب جدا الامكانيات اللي موجوده فيه على السعر اللي مطروح، لان انا مش هسويه ابدا بالسعر داخل مصر او داخل المنطقه المحليه بتاعتنا، عشان اختلاف الاسعار الشديده قوي اللي موجوده في مصر والازمه الاقتصاديه الموجوده في مصر. ولكن بصفه عامه او بصفه عامه التليفون فعلا بيقدم اداء وتجربه جميله جدا مناسبه جدا للسعر اللي هو مطروح في التليفون ده، واللي نعرفه في اخر الحلقه. عشان كده اسمعوا الحلقه دي وشوفوها لغايه الاخر عشان تعرفوا سعر التليفون. ويلا بينا نستعرض مع بعض التليفون ده. ولكن قبل ما نستعرض مش هنسى زي كل مره اوصي حضراتكم ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وهنرد على حضراتكم على طول. صندوق الوصف اسفل الفيديو هتلاقوا فيه لينك من شركه جوميا، خشوا خدوا فكره واشتروا معدات لو عجبتكم، دعما للقناه. وما تنسوش طبعا تفعيل زر الجرس عشان يجيلكم كل جديد. يلا مع بعض نبتدي نستعرض التليفون اللي معانا النهارده، موتوريلا ايدج 2022، ومقارنه بسيطه بينه وبين الايدج 2021. يلا بينا. التليفون اطرح او اعلن عنه 18 اغسطس 2022، واتطرح للبيع في 22 سبتمبر 2022. ابعاد التليفون 160.9 في 74.2 في 8 ملم، اقل شويه من التليفون بتاع السنه اللي فاتت، والوزن بتاعه برضو اقل من تليفون السنه اللي فاتت، وجايب وزن 170 جرام. طبقه الحمايه الاماميه تبقى من نوع الجوريلا جلاس من الجيل الثالث. الفريم والظهر من البلاستيك. التليفون بيدعم الاي اس اي ام بعكس التليفون بتاع السنه اللي فاتت ما كانش بيدعم، وبياخد شريحتين مضاد للاتربه فقط ولكن ليس مضاد للميه. والظهر جاي بتصميم وديزاين اللي هو الشكل الميه العكسه، او الالوان بتاعه الميه كانها معكوسه بالظبط، او بتدي ريفليكشن كده. الشاشه قويه بخلاف الشاشه بتاعه السنه اللي فاتت، جايه من نوع الاوليد، مليار لون، اختلاف تام عن الشاشه السنه اللي فاتت. 144 هرتز ده الريفريش ريت، بدعم الاتش دي ار 10 بلس. السنه اللي فاتت ما كانش بيقدم الوصفه دي تماما.
مساحة الشاشة 6.6 إنش، أقل سنة أو أقل ب2 إنش من السنة اللي فاتت، بقوة استحواذ 88.1%. ريزولوشن الشاشة 1080 في 2400 بكسل بقوة 399 بي بي اي أو بكسل لكل إنش. طبقة الحماية الأمامية هتبقى من نوع الكورنينج جوريلا جلاس 3 وبيدعم الأولويز ان ديسبلاي. هنيجي بالنسبة للبلاتفورم، طبعا هيبقى متقدم عن السنة اللي فاتت، واندرويد 12 ومجهز ان هو يتعمل له ابجريد لاندرويد 13 اول ما يطرح. البروسيسور اللي هيبقى موجود من شركة ميديا تك هيبقى ديمينستي 1050، الاعتمادية بتاعته 6 نانومتر. زي ما احنا عارفين البروسيسور ده يبقى اوكتا كور او ثماني النواة. النواتين الاقوياء بتوعه بقوة 2.5 جيجا هرتز كورتكس A78 ده المسمى بتاعها. اما الست انوية الموفرة للطاقة فبقوة 2.0 جيجا هرتز كورتكس A55. والبروسيسور ده مختلف عن البروسيسور بتاع السنة اللي فاتت، لأن بتاع السنة اللي فاتت كان من كوالكوم سناب دراجون، وده يعتبر مش هقول نقطة ضعف، ولكن هما الاتنين في نفس القوة، ولكن احنا بنفضل تقريبا او طبعا يعني عامة الكوالكوم سناب دراجون. هنيجي بالنسبة للجي بي يو، وحدة رسوميات من نوع الارم مالي جي 610 ام سي 3. التليفون زيه زي السنه اللي فاتت ما فيهوش كريت ميموري، ولكن بينزل نسخه واحده فقط 256 جيجا بايت يو اف اس 2.2. اما الرامات 8 جيجا بايت رام. بالنسبه للكاميرات فهو مجهز بثلاث كاميرات. الكاميرا الرئيسيه 50 ميجا بكسل فتحة عدسة 1.8، ودي عريضة مدعمة بمالتي دايركشن بي دي اف واو اي اس والاوتو فوكس. وعكس التليفون السنة اللي فاتت، اي نعم كان نازل ب 108 ميجا بكسل، ولكن خصائص العدسة نفسها مش زي خصائص العدسة دي، خاصة ان انت عندك العدسة بتاعت التليفون بتاع السنة دي من النوع اللي فيها خاصية المالتي دايركشن بي دي اي اف والاو اي اس. الكاميرا الالترا وايد اكبر من الكاميرا بتاعت السنة اللي فاتت 13 ميجا بكسل فتحة عدسة 1.5، دي رائعة بتدعم الاوتو فوكس. اما كاميرا الدبث او العدسة زيها زي بتاع السنة اللي فاتت 2 ميجا بكسل فتحة عدسة 2.4. نيجي بالنسبة للفلاش فيبقى ال اي دي فلاش بيدعم تصوير اتش دي ار والبانوراما، بعكس بتاع السنة اللي فاتت كانت دول ال اي دي فلاش. تصوير الكاميرا بيوصل ل 4K بفريم 30 فريم بير سكند. كاميرا السيلفي في المنتصف في الاعلى بقوة 32 ميجا بكسل فتحة عدسة 2.5 بتدعم تصوير ال HDR، والفيديو 1080 بكسل بفريم 30 فريم بير سكند. نيجي بالنسبة للسماعات، بعكس السنة اللي فاتت، السنة اللي فاتت كانت مونو، لا النهاردة هي استيريو، وهي سماعتين، سماعة تحت وسماعة أعلى، وللأسف ما بيدعمش تركيب الجاك 3.5 ملم. وحدات الكوميونيكيشن رائعة جدا. الواي فاي موجود بأحدث حاجة تراي باند، البلوتوث 5.2، الجي بي اس دوال باند، الان اف سي موجود، الانفراد للاسف مش موجود، والراديو مش موجود، اليو اس بي من نوع التايب سي 2.0. بالنسبه للبصمه فهي البصمه اسفل الشاشه اوبتيكال، بعكس بتاعت السنه اللي فاتت كانت في زر الباور جانبيه، والسنسورز الباقيه موجوده كلها زي السنه اللي فاتت. نيجي بالنسبه للبطاريه فهي 5000 ملي امبير زي السنه اللي فاتت، والشاحن السريع هو 30 واط، ولكن يفرق عن السنه اللي فاتت وجود خاصيتين: الفاست وايرلس تشارجنج او الشحن اللاسلكي بقوه 15 واط، والشحن العكسي بقوه 5 واط مش 10 واط زي مثلا تليفونات سامسونج. التليفون بينزل منه لون واحد اللي هو الجراي او اللي احنا شايفينه في الصور، ولكن بالنسبه للسعر بتاعه بقى هنتفرج وهنلاقيه نازل التقدير المبدئي ليه ب 500 يورو، يعني تقريبا بالمصري حوالي 10000 جنيه. ده مناسب جدا للامكانيات بتاعته الرائعه وللشاشه الجميله والكاميرات والوصف البروسيسور بتاعها الرائع اللي موجود فيه. دي كانت مقارنه بسيطه وتقديم معلومات بسيطه عن التليفون موتوريلا ايدج 2022 اللي نازل بشكل وتصميم جميل ورائع، يشبه لحد كبير قوي تليفونات البريميوم او الفلاج شيب، بسعر بسيط ورخيص على الاقل على المستوى المحلي، في ظل وجود الاسعار الغاليه اللي موجوده في مصر. لغايه هنا احنا وصلنا لنهايه الحلقه، يا رب تكون اسعدتكم. قولوا لنا راي حضراتكم فيها ايه. ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وهنفضل حضراتكم على طول، وتفعيل زر الجرس مهم جدا. بالنسبه لصندوق الوصف او اسفل الشاشه هتلاقوا فيه لينك من شركه جوميا، خشوا خدوا فكره عن المعدات واشتروها دعما للقناه. شكرا جدا لحسن استماع حضراتكم، وسلام عليكم.